السلام عليكم، شلونكم اخواني؟ يا رب الكل بخير. ادري بكم مشتاقين لي، ما راح يسألون علي، انا ادري. راح ناخذ ردة فعلنا على مشجعين المنتخب العراقي، صيني، عراقي، اماراتي، ونشوف ردة فعلنا كذلك عن المنتخب العراقي شلون جاي يصلي سني وشيعي بالملعب، واحنا كنا واحد باذن الله واهل البيت. ولا تنسون اني احبكم، وموطني موطني الجلال والجمال والسناء والبهاء في رباه. حبيبي شلونكم؟ شو اخباركم؟ انت من وين؟ انا من الصين، صيني اصلي. اصلي تحكي عراقي؟ احكي عراقي. اليوم انا جيت هنا لاشجع فريق العراقي. اريدك تقولها بالصيني. 大家好，今天我来到这个现场，我来支持伊拉克队，伊拉克队是冠军。来来来， يلا قول. 来红顶，来红顶，来红顶。 قولها بالصيني. هيا العراق، قولها بالصيني. 加油伊拉克！加油！加油伊拉克！加油！加油伊拉克！加油！加油伊拉克！加油！加油！ ورا ما شفنا الصيني شلون ذب لحم والعراقي شلون ذب لحم، وانا ذبيت لحم، كلنا ذبينا لحم. هذا منتخبنا، وهذا الوحيد هو جاي يفرحنا وجاي يزرع البسمة على شفايفنا رغم ماكو تعيينات وكله لغف والحصل معاناة العراقيين كنا نعرف فيهن، بس احنا الموضوع الأهم يفرحونا ويجيبون كأس آسيا كما جابوه الأبطال قبل، يونس محمود، رشد أكرم، هوار. احنا عندنا جيل هسه يخبل، وان شاء الله نحافظ على هذا الجيل، وان شاء الله المدرب ما يستمطه هوايه، يصير انسان مثقف ويسوي الخطه مضبوطه، لان لو باقي مدرب حكيم شاكر اي مدرب ترى عراقي ما راح نوقع بالاغلاط ويحترف قدام الجمهور، يعطي نقطه سلبيه على العالم ويقول انا عندي اخطاء، انا خطأت ذيك اللعبه. لا تعطي حبيبي لازم على روحك. على كل ان شاء الله يجيب الكاس ونفرح بالكاس، وباركوا له على القمصله الجديده، وإن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله أنتم كل شيء بالدنيا، وأموت عليكم. إن شاء الله الشعب يفرحنا، وإن شاء الله إذا نروح آخذكم من الإمارات ونروح متابعين إن شاء الله. إن شاء الله إذا وصلنا 200,000 نروح باللعبة النهائية أعتقد بس إن شاء الله ما يخالف. أموت عليكم، وشكرا شكرا شكو واحد متابعني وشوف الذبان وين حاطط، راح يقول لك هذا ما يسبح، هو الذبان يحب الحلو، ما ادري صدق انا حلو ما ادري. وان شاء الله دعواتكم بالتعليقات، واذا عجبتك الحلقه خلي لايك والاشتراك، وشكرا شكرا شكرا.